Hi، انا يامي. اذا انتم جدد هني او طلعت لكم بال explore او بال recommendation، حياكم. لا تنسون انكم تتابعوني وتضغطون على زر الاشتراك وجرس التنبيه وتابعوني بكل القنوات الثانيه، وهذا لانه وايد راح يساعدني. و thanks. يا بلوس يا بلوس. شوفي بات، السهم فوق هذه، سهم يمين هذه، سهم يسار هذه، والسهم تحت هذه. رتبي يعني، حطي مثلا القنبله مثلا هني، ال heal تحت، يمين shotgun وفوق، يعني رتبي. مرتبتهم. وانت عندك machine gun، اعطيني الاحمر وانا اعطيك الازرق. اسكت. يلا يلا، انا دائما استخدم مسدس عادي. هاك. ما راح اعطيك كلهم. عطني شويه، عطني شويه ملوتي. ما ابي. ولك ولك. اعطيتك اياهم كلهم، انا عادي عندي. انا مش طماع. انت اعطيتني الازرق. ايه؟ لان انت اصلا ما عندك السلاح هذا. مو او حتى لو عندي ما راح استخدمه. انا بخلي غشاش لك انت، انا مسدس و machine و shotgun، الغشاش خليه لك انت. انت نصاب كبير. انا نصاب. لحظة، event. لحظة. اوف. Upgrade. Upgrade. سويتي upgrade حق الاسلحة؟ لا، بجمع فلوس شوي بعدين. ولا الدرع ب10، شنو في؟ شنو في دروع وفي كذي؟ في درع، طلع لي درع واحد. اي والله هذا ولا ب10. ب10 باخذ لي heal واحد، اذا عندك فلوس اخذ heal. ها؟ Okay. نشوف هذا، لا هذا upgrade، هذا هذا. الحين خلصنا احنا part 1 ولا؟ لا كنا بعد. صدق؟ لا قاعد يزيد. بس وايد قاعد يصير فلوس. عادي طوغي طوغي. نص فلوسي. لا تنسين حطي ال heal مكان القنبلة او كيفك. بالعافية بالعافية حكم. Chapter 2 وصلنا بات. اوه زين يلا. Chapter 2 chapter 2. قلت لك. ما عندي ذهب. Read. There are BCAA emblems located through every stage. The more BCAA emblems you destroy, the more items you can purchase and bonus features. بات هذول لازم نكسرهم اذا لقيناهم. ايه كسرت واحدة توني. ايه علشان يعطون شو اسمه شغلات حق يفيدون؟ ايه يزيدون الايتمات اللي بال store، نقدر نشتري. وين الفيران؟ قلت لك ما عندي ذهب. بعتهم من وين بلا؟ رحت بس مكتوب يومهم صفر. بس ليش حسافة؟ حسافة على الأقل لو مريتني شكل هذا. انت والله متأخر عندك البث يا دجوينة. شنو مخليتهم؟ شو اسمه؟ مو مخليتهم، مخليه ال badge اللي تو مساعة انت شفتيه علشان اعرف شكله. لونه ازرق دائرة. معلق بالطوفه بالارض وين؟ بالطوف بالطوف. هو بحر. انزين شنو الحين وصلنا احنا chapter 2، تبين نوقف هني اليوم؟ ما كيفك. ما ادري، chapter كل يوم chapter، ايش رايك؟ هو شنو نخلص شهر؟ ها؟ لا لا، خلينا نكمل خلينا نكمل. صدق؟ okay، انا قاعد اقول كيفك. كل يوم chapter. اوه شنو هذا؟ كل يوم chapter نخلص شهر. لا، خلصها باسبوع. اوف. ايوه، مو قنبلة. خايسة. او لا لا لا، راسه راسه. ولا هذا وين راح؟ Full. تعال تعال يا امي، عندي، اخذ هذا، انا عندي full. ايه ان شاء الله بختم اللعبة كلها بالبث انا وباتو. شنو بات؟ شنو قلتي؟ تعال تعال، عندي heal بس ما اقدر اخذه، full انا. Okay لحظة. والله شكله حتى انت full. لا لا، اتوقع انا ايه full، بس لحظة. اعطيك هذا. إيه. تعال تعال خلينا ن heal، انا full heal ي، انت heal ك full. زين في دري هني، دباش لا تروحين في C 4. في شيء فوق؟ لا ما في شيء. لحظة، كنت والله لو خليتك تلقم. كنت بس وجهي ابوي. مسافة كان خليتك تلقم. اوف والله خفت، قلت لا. يما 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 يما. Shotgun shotgun. ول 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 ول. الله كلاب. كلاب زومبي. خليه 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 خليه. طق لي فوق طق لي فوق. Headshot. اوف. Headshot headshot. Headshot. وين رحت؟ قاعد اسوي reload. وين الطريق؟ دير بالك. ما انا شايفتها بس مخليتها حقك. روحي شوف شنو مكتوب عليه. لا انت روح. تبي شيء انت روح. ول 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 ول. قول عن خيرط على ال damage. كان full. لحظة لحظة لحظة. لا يلا يلا. جزاك الله خير. أشوى. والله يا ويلك اسكر لعبة اثنيناتنا مع بعض. زنطتك. لا انا patience patience I stay wait. اسكت يا يم. ناروتو. يمه. شنو شنو؟ Wow يمه. قول له هذا damage ني وايد. قول له هذا عنده armor. لا لا كان ميت. Welcome welcome كاوبوي كاميليا نيو، welcome يا اصدقائي. اوه thank you for the raid شادو. ايوه box box box. ولا damage. Thank you يا حبيبي، تسلم تسلم. ايوه اشوف. يلا يلا heal heal. لحظة وين ال heal؟ يلا يمين. Thank you thank you. Full full full. هلا هلا بالاصدقاء. خسي كاميليا يخسي ال emote، خسي ال emote. Welcome welcome يا ربع، welcome. ولك حمود ناسي ام اللعبة، ناسي ام القصة. وين الباب؟ وين الباب؟ وين الباب؟ خذ الزرع. في شيء راح يصير هني دام حاطين وايد. ها؟ سوي reload، سوي reload اذا مو مسوي reload. اوه حبيبي. يما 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 يما، شنو هذا؟ شنو هذا؟ ايش رايك فيني وانا انقذت بات؟ شوفوا شوفوا، حسيت انه راح اصير شاورما. هذاك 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 اللي قدام، اللي قدام. المشكلة أنا عندي shotgun. يخسي! شفت شلون؟ أدري أدري، مو صراحتك. طقيت السهم وهو جايني، يخسي. صدق صدق صدق. الكلب. أوبا. الكلب. أنا ما عندي heal، ال heal عندك. خلاص موت. تعالي تعالي. Thank you. Okay cowboy. نبي نرقص، نبي نرقص. Sub, arigatou gozaimasu. كان في طفل سميناه فيو، عدنت عليكم اسامي. وين نروح زين؟ وين الطريق؟ الطريق من هناك. فينا. لازم نصعد فوق. زين والله لحد الحين ذاكره ايامي. تعال شوف هذه. وين؟ وين هذه؟ كفو، هذه هي صح. بينك. طق. خلاص طقها. ايوه. بوبو. Okay بوبو. Checkpoint. بسم الله الموسيقى. عافية ما يموتون. Shotgun shotgun shotgun. ما ابي اخلص طلقات shotgun. ولا ايش كبره؟ ولك. ليش الكلب وايد عملاق؟ ما ادري، هذا ال mother، ال mother. هذه ال mother. والله. شنو صار؟ تعالي يمي. علقت فجأة. okay. وين هو؟ شنو؟ okay. thank you thank you. شنو؟ سكين الباب بوجهي. سكين الباب بوجهي. شكرا. بسك بوق يا ولد. بسك بوق يا ولد. ايقو ايقو ايقو. هذا سروح نايم. وين؟ شنو هذا اللي خذيتيه؟ وانت ما تدور عدل. جوهرة. قلت لك قلت لك. لا لا لا. لا لا لا. يطيرون بعد الزفت. لا لا. عن خيره. واه. لا هذول كلش مو خفاش. هذول كلش. هذول imposters، خفاش imposter. هذا وعلق فوق. imposter ات هذول. اخيس نوع، اخيس وحوش ب Resident Evil شفتهم للحين. ها؟ اخيس وحوش Resident Evil بهالجزء. اي لا تطق لا تطق سكين. صدق؟ انا خلاص عندي رصاص المسدس العادي، خلينا نشوف شو فيني. هذول وطاويط. عليكم السلام عبد اللطيف، welcome. ما طلع شيء والله، مو منك فايدة. وعليكم السلام، welcome welcome. في دم هناك بس حاسس انه في فخ هني. بروح اخذه. فخ شنو؟ ما ادري. المكان وايد هدوء. اي مو هذا، قاعد احس انه في فخ. لا لا. لحظة، أنا ذاكرة إن في هني شيء. لا تغرقين. لا لا لا، وين؟ أنا ذاكرة إن في شيء هني. إن شاء الله ذاكرتي موجودة. دقيقة أصبر. في هذا؟ كاهي. ايش رايك؟ شيطان. شوف على ذاكرتي، شوف شوف. كفو كفو والله. وعليكم السلام، welcome welcome. شنو احسن جزء عندك باللعبة Resident Evil؟ احلى جزء عندي اتوقع الثاني، احلى جزء عندي. خذالي يلمع. اي خذيت اللي يلمع انا. الطريق عندك هناك. الثاني والثالث. انت وين رحت؟ الثاني. يو غصب تفتح. ايش في ازرق بالخريطة؟ ازرق شنو؟ هذا مفتاح. ايه شعار مفتاحنا، لازم نجيب مفتاح حق هالمكان. افضل جزء عندي الثالث، طبعا الثالث. في صندوق بس يامي يامي تعال. انا فوق هني قاعد وين كنت؟ احذف قنبلة هني. وين؟ تعال. الثالث remake؟ لا الكلاسيك. هني احذف هني. Okay. وين رايح بعيد؟ ولك مو عندي. شو ما ودعت. بس الجواهر. هذاك شنو لازم مفتاح يعني عشان ابطل الباب؟ Village على جزء. اي لازم مفتاح. اي ثلاثة اللي مخلصته ب5 دقايق. اي بالضبط. اي انا قلت remake خايس. Remake سوي skip حق وايد شغلات للاسف يعني. يمه بس رحنا. يلا لا لا لا. ها دير بالك. لا تخافين لا تخافين. اوف متى دش هذا؟ يا وينك؟ ها داخل البيت. واي تبينا ننحاش يا مين؟ لا ذبحه ذبحه ذبحه. لا والله انا ما ظنيت انك انت والله ما عندنا رصاص تقول ذبحي. انا قلت تعال يا مين تعال. بيجلطني. بي بس هذول قاعد يطقوني. اوبا انت ولا معبرني يا شقول. هذا ايش فيه؟ منو؟ هذا الوحش. بطلت بط؟ اي بطلتها. يما مات. أوب. أنا ما عندي رصاص ترى. ولا شيء؟ ما عندي، عندي بس قنابل. تعال تعال خذ هذه كذا. لازم loot لازم. ايه هناك في دم تحت. يمينك يمين قدام السفينة. اروح اخذها ما قاعد اشوفها. Okay هنا. تو الناس. ما تابعت شنو؟ اوب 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 اوب. تعال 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 تعال. يصير 50 حلقة؟ لا ما شفته، أول مرة أسمع فيه. غريبة. وينك بعد؟ وراك. ولا الزحمة. دقيقة دقيقة، هذول نشوفهم قنبلة. لا انفجرت وياهم. وينك انت؟ ابي عندك، تعال تعال. قاعد اطق الكلب هذا. شكرا. باخي. شنو اللي صار اللي خلاك شي تطيحين؟ هذا حلفني بالفاس. شكرا شكرا على ال follow، welcome. في احد هناك وراء؟ Okay هذا. روحي له روحي له، طقيه بوكس. شوفي في اغراض ورا. اوه شنو هذا؟ جوي sniper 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 sniper. في فوق دم. شلون نروح فوق؟ اكيد في داعي مني. تلبس العافية. ايوه. توني ادري عن هذه بعد. وشو؟ واقف عند الطوفة وبعدين اسوي كذي وبي وين. يقطع البث عندي، ليش؟ ايش فيه؟ نمسس اقوى واحد اصلا. ما فيش اقوى منه. يلا نروح. يلا الباب يسار، بس خلينا نشوف في شيء هناك يمين. يلا الباب. قضيت اللي فوق؟ Yes اخذته، بس دقيقة سوي reload حق اسلحتك، ضبط وضعك. Okay. يلا. Okay. قاعد اقول في ناس هني. بسم الله. خذ دي. اللي عندك غير اللي عندي؟ طلعوا لي قدامي اثنين. ايه انا رحت طريق ثاني. Okay انا دشيت من الباب انت من الدريشه. انا حرامي. انا حرامي. شوف يما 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 يما. من صار هني يسوي عصير طماط. عصير طماط يا اوبا. اوف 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 اوف. نوم العوافي نوم العوافي. Kirk, what's going on? Come in, Kirk. جي راح صاحبنا. تعالي تعالي خل تصعدين فوق. Wait انت ما قاعد تلوت عدل يا يامي. انا كنت قاعد اذبح وحوش الصوب. هي. Come on! اصبر. انت لوتي فوق وانا لوت تحت. لا، انت تسحبت عليهم اصلا. اول هذول ناطرين. ليش انت صدقك؟ GG. شنو ايش فيك؟ في شو اسمه هذول؟ ما في مكان انط منه، لازم اروح من إيه. شخصية كريس ما تصعد فوق، فما اقدر اخذ لان كل شيء full عندي. بس شخصية البنت هي اللي تنط وكذي، ما ادري ليش. اما كريس لا، ما يصير، لان البنات خفاف خفاف. واي. تعال تعال بهيل. يلا يلا. تنشل. اسمع صوت كاهو. Come on! ما تبين اللي هي الأحمر؟ عندي واحد خذيته. فيه الأخضر هني، اخذه ودمجه مع الأحمر. المشكلة ما عندي مكان. وي وي. ما عندك مكان؟ لا. عندك انت مكان اعطيك اياه؟ عطني قنبلة حمراء. Okay. تعال خذ بدالها هالقنبلة هذه. بيب بيب. أنا full عندي. أنا ما عندي أصلا هذا، ما في أخضر. ما أقدر full. دقيقة دقيقة دقيقة. أعطيك shotgun. شوف قاعد أضحي عشانك، شوف. كفو كفو. وبعدين ما عطيتيني. Come on. والله شكلي بروح يامي، يا ويلك المنت. لحظة لحظة. ما دورتي تحت؟ كنا في شيء ما رحتي شفتيه بالبلكونه. لا رحت في المكان. طيب؟ بس. طيب okay يلا يلا. لا تنسين تشوفين هذيلا الزرقاء اذا موجود مني. Yippee. شكله GG. لحظة. شوفي؟ شوفيها؟ شنو؟ الزرقاء كاهي، شوفيها؟ وين؟ اوه طلع وين مخشوشه. قاعد اقول لك. انت لازم تبطلين لي الباب من هالصوب. ولا كل هذول عندي. زين ليش كلهم عندي انا؟ Wow يما يما يامي راح اموت. حاول حاول انك تطقهم ب sniper. قاعد اطقهم. يامي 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 يامي. واي. قنابل قنابل. انا ببطلك الباب لان وضعي مو تمام. زحمة لا نهائية. انزل انزل. يلا. لك انزل. لا لازم قنبلة قنبلة. Heal heal heal. ما عندي heal، انت عندك heal. لحظة لحظة عندي لحظة. شكرا شكرا على ال follow، welcome. ولي ولي. شنو ايش فيك؟ يما مع البوكس اختفت الموسيقى. بوكسك بوكس هذا مال هولك. بوح. بوح. ولا مو متعودة كذي هدوء. Welcome welcome. شوف فجأة صار هدوء؟ لا over هدوء. اي وايد هدوء. ولا نقطة موسيقى. ما حسيت؟ بلا قاعد احس بهدوء انا بس. Welcome back welcome حكم. غريبة. فتشت فوق عدل؟ المكان اللي انت جيتي منه؟ لان انا على طول ترى نزلت. ما في heal، ما شفت شيء. في heal هني خذيه. وين؟ كاهو يميني. انت ما تقدر تاخذ. انا ما عندي full صدقين. ادور هناك في شيء. ما في حاجة. ما في مش هنا عين. اوه انه المنشار. GG هذا حقك ها؟ انا بس بنحاش انت تفاهم وياه. يمه يمه هذا يركض. الو يركض. ولا في بعد زومبيات. يا مي شو رايك تفجره بالبرميل وايد احسن. أوه. يلا يلا. واي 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 ويامي وراك. تعال تعال. وينه؟ خدي كفو. خرعتيني. كان يسويك شاورما. وي انا قاعد اخرع نفسي بنفسي يمه. ولك يمي ليش ما تقولي؟ شلون ما اقول لك؟ شلون مو شايفته؟ قاعد اسوي reload بطقه بال shotgun. زومبي يمك ما راح اقول لك، ترى يمي في زومبي وراك. هو في زومبي بس لازم نفضي الاماكن، ترى احنا عندنا وايد اغراض. اقول اسكت، انا اقول Why me shut up. عندنا اختي شو اسمه؟ الله، الرشاش والله ما منه فايدة. انا اقول اذا طورتيه ممكن. والرشاش هذا تستخدمينه اذا كانوا وايد قاعدين يهجمون بنفس الوقت. في هذا الرشاش ابيع هذاك واشتري هذا. ليش تبيعينه؟ خليه، حطيه بالصندوق تحت. لا ابي فلوس. ترى البيعة والله دقيقة بلاش. ب 200؟ قاعد اقول لك اشترينا ب 3000 تبيعينه ب 200، شو الفايدة؟ عشان شي قاعد اقول لك حطيه تحت. انا طقيت بيع على طول. Oh my God. Yes I told you. بعته ب 200، اشتريه ب 2000 ابيعه ب 200. You see؟ كم؟ لا ايش دعوة ايش دعوة؟ لحظة. دعوة مطرود ليش؟ ما عندي فلوس. Okay يا امي اخذ لك heal واحد. ها هذا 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 هذا. Okay كذي تمام؟ انا خالصة. ايه ما خلصت؟ بلى. ولا شو الجنطة اللي انت خذيتها؟ لها 10,000. ولا ليش ما اخذها؟ حق شنو؟ شو تسوي؟ ما ادري، مو هذا شو اسمه؟ armor زيادة؟ هذه جنطة. شلون جنطة؟ هذه مو جنطة، armor، melee vest. Melee vest، okay. بس ايش شكلها شي جنطة؟ من بعيد. شو تسوي؟ لها فايدة اللي ب 10,000 يعني ما تموت؟ لا اموت شنو، بس هذه melee حق اللي يطقني مثلا طوف، ولا يعني melee اللي يطقني بيده يقلل ال damage. نجرب ايش ورانا؟ اذا هذا ابيعها ب 200. شنو؟ اجلطني. زين هني ترى في melee هني، لحظة في طريق هني، لحظة. لا تستعيلين تروحين تنادين ال boss، لحظة. ترى تقدرين تروحين ورا الباص، اي اختصار. ايه. اتوقع يقول لا تروحين وهو يروح. ماشي يامي. شنو؟ ماشي ماشي، انا اعلمك. يلا يلا، انا عشان شو اسمه ما في skip. ايوه انحاش انحاش انحاش. روحي طقي روحي طقي. هذا رشاش سنة. واي ليش ما ينطق؟ خدي. طقة واحدة بات، ترى طقة واحدة. ايش فيك ما قلتي لي؟ صدق. كم ساعة شنو دغدغني صح؟ ما ادري، عبالي انت خلاص بتموتين صح؟ مينو نو مينو نو. خل اشيل هذا احطه تحت. Okay. هذا احطه تحت. Okay انا جاهز. Let's do this. طقي طقي طقي، لا يطقني. وخر وخر وخر، لا توقف، لا. مات. ولا قام. شلون كذي؟ الكلاب الكلاب. احب الهدوء. اوف. في قصة. اي والله هدوء، ابي هدوء. هدوء. يا اخباري؟ وين ملقوفه؟ هدوء. هدوء. شكرا. يا الحرامي. خليت الباجي كلهم لك. خذيت انا اللي yes. خذيت اللي ب 200 وانت خذيتي 5000. ترى اللي انا اخذهم حتى انت. صدق؟ ينحسبون. كيف؟ شنو في احد؟ No. قطار، مو قطار، شو اسمه هذا؟ ذا كذا يدور هذا الازرق، يمكن في شيء موجود. اوه هني طاح مسكين. GG والله. اوف. اوه لا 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 لا، شو الزومبي هذا؟ الكلب. كفو ال bat، كفو ال bat. يما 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 يما. Focus، ليش focus؟ ولا كم واحد؟ يما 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 يما. أح. أوه. زومبي ملبوسين نفس مشاري. مشاري طول عمره ملبوس. هذا هو الكلب اللي بأول اللعبة. ولا جيش كثرهم. Man, am I glad to see you guys. Delta Team Captain Stone. Chris Redfield. Shiva. Thanks, Josh. I owe you one. You guys know each other. I trained under Josh. He taught me everything I know. Shiva became little sister of the team. Now, Shiva, you must continue your search for Irving. According to the data we retrieved from the hard drive, we believe he has moved on to the mining area. There's more info inside. We will follow after taking care of business here. And keep your radio handy just in case. Thanks, Josh. إذا صار checkpoint نوقف؟ ايه okay. اوه يطلع ال control في cutscene. اوه تذكرت. شفت الفرق مطلوب ال PC عن السوني؟ القم القم. Are you all right? This picture, it's... Forget it. It's nothing. Let's move out. Oh, nice. ايبي. خليك ماسك السوني كذي، خليك. أمانة كم مرة مت مع شو اسمه ال control؟ طق طق start. طق start ولا end؟ Same same. Organize. كم عندنا فلوس؟ مو. ولا واقع شو اسمه بالماوس. لا لا، برجع ال control احسن. خنطور والله خوش، شو اسمه، رشاش احسن من اللي طاف. الرشاش الكبير بس هذاك؟ يعني وايد غالي. الرشاش اللي بعته كان وايد سيء، هذا وايد احسن. بس وايد غالي. ولا كنت ببيعه بالغلط. اي كنت ببيعه مرة ثانية بالغلط. ولين. ليش حاطين ال upgrade يم شو اسمه؟ sell تعبطون. شفتي هذا ابو 10,000 ينباع ب1000. قول والله. والله. يا امي تدري إن بعته؟ بس حق ابيعه. شنقتك. ما عاد انا ومن شهر اللي تسوى حلمت فيه، ولا GG. والله. حلمت فيه. لازم ندش الحين ال game عشان يسوي save بعدين. Okay. تطلع. ايوه شوفي saving. Sheva, do you know where the mines are? Past the station. Not too far from here. تمام. Follow me. بس نوقف عيل هني ونكمل بكره ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء يخلون الله. نسبة بيع. اي ترى لو تلاحظ يامي ترى نفس طريقة البيع ال Resident Evil 8. ايه عند صح. ذاك الدق. صح. ممكن نشتري غالي ويبيع لنا ولا شيء. اتوقع. الحين بندش، احنا الحين خلصنا chapter 1 1 2 2. يلا. الحين وصلنا 2 2. لحظة، الحين ال chapter 1 فيه 2، ال chapter 2 فيه 2، 3. Chapter select. ها؟ Chapter، لا لا لا. 1 2 1 2 2. هم 6 شابترات. إيه، كل chapter فيها تقسيمة 1 2 3 1 2 3. إلا المرحلة الأولى اللي بس فيها 1 2، الباقي 1 2 3 1 2 3 1 2 3، لا حتى 4 1 2 1 2 3 1 2 3. اللي هم هذيلا. نكمل باكر إن شاء الله. حد. دبد؟ Thank you, thank you. شنو دبد؟ تبي تلعب دبد؟ No way. ليش؟ ولا خلاص وقف يعني. ما ادري. انت كيفك؟ انا no. You know me know me؟ والله شكلي باخذها بالسوني بال PC، ولا ايش رايك؟ اي هي. دبد. ليش انت ماخذها؟ انا عندي اياها شو اسمه سوني. اتم على السوني؟ كيفك اذا شاريه شخصيات وكذي؟ شوفي، شارية لا، من شوفي اذا تقدرين التسيفه تروح لهناك okay، اذا ما يصير لا. لا ما ادري، هذا اللي انا بشوفه. اذا يصير انقل حسابي لحساب ال PC خذيتها. لا خلاص. ما كل شيء زي. تمام. ما تروح اتوقع. والله GG اذا ما تروح التسييف وهذا كله. دبد لا لا لا، دام كذي خلاص خلني على سوني وايد احسن. انت كذي وايد مشخصنها معاي بشخصية مايكل. من هذا؟ أنا كذي. مطرود ولا؟ مطرود ايه. لا خلت شيء انا ولا قوي هاللي يموت هذا لازم ابوقه. حكم موضوع عندك بوق هذا. يلا شكرا شكرا يامي. العفو العفو، يلا see you guys. انا اشوف يلا شنو العب، see you. يمكن العب دبد او شيء. يلا دير بالكم. ما راح تسكر البث صح؟ لا لا، قاعد انا شوي تو نص. اي بس تمام تمام. يلا bye bye. يلا bye bye.